الله اكبر. كتاب بشار مصر. الله اكبر. 13. بسم الله الرحمن الرحيم. الله اكبر. وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى. كتاب بشائر النصر. بسم الله الرحمن الرحيم. وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى. الله اكبر. الله اكبر. خلي قسم يكون هون، خلي يروحوا 10 لهون وينزل لتحت. منيح يا شباب، احتموا منيح. واحد واحد يركض، ما اثنين سوا. رمات قواذف لقدام يا شباب. في دبابة. ما في ذخيرة روسيك؟ ايه في. يا عمي يا خفيف. الله اكبر. ما فهمت عليه والله، ما فهمت عليه. يا شباب. معاك معاك. قاسم. الله اكبر. كتائب بشائر النصر. الله اكبر. كتائب بشائر النصر. الله اكبر. تصدي لعناصر حزب الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. كبروا كبروا. جو غير جو. الله أكبر. كتب بشار نصر تصدي عناصر حزب الله. شو دخل دخل دخل. الله أكبر. كتب بشار. الله أكبر. الله أكبر. كتب بشار النصر. ما بدي. ايه الله أكبر. كتب بشار النصر. حطه معك يا عم. يا عدنان شو مبين عليك يا عبد المولى؟ ها؟ يا شيخ، شيخ ابو القناصة ابراهيم، في عساكر هيك ولا شلون؟ دبابة، عساكر حوالي الدبابة. شايفه؟ يا اخي اعمل لهم تنفيطة بالبكسة. الله اكبر. ابو صالح، شو اسمه اخوك؟ شو اسمه اخوك؟ ابو صالح. يا ابو صالح خلي يبرم يمين وشمال البكسيه. حصاد حصاد. ليك صاب صابوا له. مستنى مستنى اخوي، غطوا بجهة اللبنة كلها. 18 نص فروت فلت يا زلمة. يوسف يا يوسف، شو اخباركم؟ تاخذ وين السيارة؟ اطلع. وين يجي؟ اطلع اطلع. كتاب بشار النصر. الله اكبر. اشو اشو انا؟ يلا جعفر. معك نزل عدة. كتاب بشار النصر. الله اكبر. خذ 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 خذ. العدة نزلها خلصين، روح بسرعة عم يكون دم. يلا ما في شيء، ما في شيء. خير ان شاء الله. يلا خير باذن الله. يلا. روح ابو جعفر. يا الله يا الله تيسر لك يا ابو جعفر. غطوا له. روحوا واحد، تعال واحد، تعال انت. شو؟ هاي الغرفة فوق معك. خلي البكسيات تضرب من على السبعة. ها عم نرش من عندنا. يلا ولا 13 ونص يغطي. مهند، مين مهند؟ ما في حدا اسمه مهند، هون راح. راح راح. الله اكبر، كتائب بشائر النصر. ابيك شوي شوي. الله اكبر. بشائر النصر، الله اكبر. تصدي لعناصر حزب الله. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. تصدي لعناصر حزب الله، الله اكبر. ما رميت اذ رميت ولكن الله رمى، الله اكبر. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. راح اضرب لك انا من جهة الابني صاروخ. الله اكبر.